بقى للسياحة الدينية في مصر. تعالوا سريعا نروح لتيريزا ماي. تيريزا ماي بقى جات لها نوبة سعال كحة يعني، وهي بتقول خطاب أمام مؤتمر المحافظين، وخبر طريف الحقيقة. أصابت رئيسة الوزراء البريطانية أمس الأربعاء بنوبة سعال شديدة جدا أثناء إلقاء كلمتها أمام مؤتمر حزب المحافظين، وقعدت تكح كتير جدا اكتر من مره لحد ما صوتها احتبس، وبعض اعضاء الحزب ابتدوا ان هم يسقفوا لها يعني علشان نوع من انواع التشجيع على الاستمرار، بس ما قدرتش يعني. توقفت اكتر من مره علشان تشرب، واخذت حبايه لتهدئه السعال، وقالت ان وزير الماليه اندرو هاموند اداها الحبايه دي وقال لها الحبايه دي علشان توقف السعال. وقالت وهي بتحاول مواصله الخطاب كنوع من الفكاهه لما نشوف جدوى حباية الوزير هاموند. برضو في نفس المؤتمر ده قطع محتج رئيسة الوزراء البريطانية تيريزا ماي وهي بتلقي الكلمة أمام المؤتمر السنوي لحزب المحافظين امبارح الأربع، ولوح بخطاب يمنح الموظفين عند انتهاء خدمتهم، وراح حاططولها بطريقة يعني فجة شوية. توقفت ماي عن الحديث بينما اقتيد الراجل، يعني الأمن تخرجوا بره القاعة قبل أن تقف مجموعة من أنصار الحزب علشان تسقف وتصفق لرئيسة الوزراء بعد طبعا ما اقتدوا الأمن، لأنه هو اعتبرت أن طريقته أن هو حط لها الجواب كده بطريقة مش كويسة. بينما اقتاد مسؤول الأمن الرجل طبعا زي ما قلت لحضراتكم خارج القاعة، هو رماه لها في وشها تقريبا. وقال ان وزير الخارجيه بوريس جونسون اخيرا ان اعتقد ان نطاق واسع لديه طموحات لتولي رئاسه الحكومه، وطلب منه تسليم الخطاب لماي. وقال المحتج لرويترز بعد كده يعني لما عملوا معاه رويترز حديث، قال بوريس قال له سلم الخطاب ليها وما بلغوش بالسبب. ف يعني ماشي مش عارفين يعني الموضوع ده، بس كان الفيديو طريف وتناولته جميع وكالات الانباء العالميه. نروح بقى لمصدر امني